السلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم رانا يوم الجمعة، نقول لكم جمعه مباركة. وقبل ما نبداو نقول لكم تنساوش تخلونا like عفوا او j'aime باش تطلع الفيديو تاعنا وتعم الفائدة على الجميع. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم une tarte chocolat بال banane، سهلة وخفيفة تاع قهيوه. واش نقول لكم، ما شاء الله. هنا كما راكم تشوفوا عندي ثلاثة حبات، ثلاثة عفوا حبات بيض كاملة، نديروهم كاملين، وعندنا كاس الا ربع تاع سكر حبيبات او سكر cristallisé. نضربوهم مليح بال batteur حتى يولي لنا بيض، هذاك الخليط يبدا يبيض كما راكم تشوفوا وطلع. هنا درت كاس الا ربع تاع الزيت وكاس الا ربع تاع الحليب ونكمل نضرب. هنا عندي نص كاس تاع الكاكاو، اللي ما يكونش كاكاو المر بصح ماشي داك الاسود اللي يكون مر بزاف، يعني ال goût تاعو صامت، يعني من النوعية الجيدة. نخلطوه مليح مع هذاك المكونات الاولى ونحط ملعقة صغيرة تاع الفانيلا، يعني la vanille. من جهة واحدة اخرى نجبد هذاك الخليط تاعي ونجيب كاس، انا هنا ما وريتش، يعني نستعملو كاس وربع تاع الفارينه و كيس ونصف تاع الخميره الكيميائية. قلت لكم كاس وربع تاع الفارينه وكيس ونصف تاع الخميره الكيميائية، ويعني المقادير راكو نخليهم لكم في صندوق الوصف، تلقاو كاع المقادير. هنا كيما راكو تشوفوا خلطتهم مليح وزدت ربع كاس ماء سخون، يكون سخون يغلي، ربع كاس ماء سخون يغلي، كمل نخلطهم. كنت طبعا حكمت ال moule magique هذاك العجيب كيما يقولوا له، ودرتو في كنت je l'ai beurré، يعني مسحته بالمارغرين ورشيت له الفارينه باش ما يلصقش، وحطيت الخليط تاعي لداخل. هنا راني نخبط في هذاك السنيوه باش يخرجوا الفقاعات تاع الهواء اللي لداخل. من جهة واحدة اخرى نحكم الشوكولا، une tablette de chocolat ولا عندكم une tablette et demie ما فيها والو، او 200 غرام تاع شوكولا، ندوبها على حمام مائي ونحكم زوج بنينه crème dessert بنينه، نخلطها مع هذيك الشوكولا كي تكون دابت. بعد ما تذوب نخلطها معاها، نحاول نخلط الشوكولا مع ال crème dessert بنينه هذيك، تجي هاد الخليط تاع الشوكولا او كريمة الشوكولا هذه تجي بنينه بزاف، خاصة مع ال banane. وحتى هذا ال crème dessert راهو فيه ذوق banane، يعني هكا كيما راهو، وكاين ذوق موز، يعني موز. خلطته وجيت نعمر هذاك الثقب تاع الكيكه هذيك، نعمرها بالموز. انا استعملت زوج حبات موز، قطعتهم وحطيتهم في الوسط حتى كملت هذوك الموزتين. جبت الخليط تاع الشوكولا اللي شتوني درتو تاع كريمة الشوكولا، وندخلو نحطو من الفوقه يدخل كاع بين هذاك الموز، ونغطي هذيك الطبقة اللي من الفوق حتى الموز ما يكونش يبان وما يكحلناش. هنا نتوما خدموا واش حبيتو. انا هنا خدمت meringue française، يعني حبه صفار بيضاء ورشه ملح وطبعا السكر حتى شدت روحها. نتوما غير بالشونتيي، اللي عنده la chantilly في الدار، اللي ما عندوش يدير كيما انا صفار بيضاء، وزينتها هكا ودرت لها هادوك ال vermicelles تاع الشوكولا من الفوقه. التزيين لكم الاختيار كما يقولوا اختياري. خلوها تبرد شوية في الثلاجة، خلوها تبرد، هي تنتكل باردة. دوك تشوفوا هذيك الكيكه كيفاش تجي مشمخه وتجي بنينه وتجي خفيفة، وسهلة تاع التحضير، يعني ومكوناتها بسيطة ماشي بزاف حاجة، ويحبوها الدراري ياكلوها، يعني كبار وصغار. ماشي حلوة بزاف بزاف، ماهيش حلوة يعني بزاف حتى تقولي ما يقدر لهاش واحد كبير ولا مريض بزاف ولا ايه. الحصون جات بنينه بزاف. يا تهبل، يعني ما شاء الله. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. كما قلت لكم مقبله، ما تنساوش تخلونا like باش تطلع la vidéo تاعنا، ونقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامة.